أشياء صغيرة يسويها الرجل تزعج المرأة. لما يروح يحكي مشاكلهم، مشاكل الأولاد، مشكلة بينه وبينها الوالدته والخواته أو الأخوته، راح تبدي المشاكل تصير. لما تروح البيت أهل زوجها راح يقعدون يقولوا لها ليش أنت هيك تسوين؟ ليش أنت ابنك ما تربيه بهالطريقة؟ ليش أنت وأولادك متعبين ابننا؟ فكري صح، غيري طريقة معاملتك، لا تحاولون تسوون مشاكل، الدنيا صعبة، الرجال تعبان، ديروا بالكم عليه. هاي الأشياء الصغيرة، المشاكل الصغيرة اللي تصير داخل البيت، مشاكل صغيرة بين المرأة والرجل، إذا الرجل يروح يحكيها لأهله المرأة راح تنقهر، لأن تحس سرهم هذا الصغير ده يطلع برا البيت ويضايقها الموضوع. لما أهل زوجها يجون يعاتبوها كلش تنقهر، وخصوصا إذا الجناين الباقيات سمعوا بهاي المشكلة راح تزعل أكثر، لأن هم عندهم مشاكل بس ما يطلعوها برا، فتزعل وتاخذ على خاطرها، تقول ليش إحنا مشاكلنا هو يروح يحكيها لأهله، الأخوته أو الوالدته أو الأخته، وأني محافظة على سر البيت.